السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا هذا يا شباب الفيديو عبارة عن تجربة لصوت الميكروفون الجديد، ويا ريت لو عندكم اقتراحات مثلا لأشياء جديدة في القناة ممكن أطرحها. فكرة، شيء، أي شيء أقدر أطور به القناة مثلا. يعني تعطوني اقتراحاتكم، برضو قولوا لي كيف صوت الميكروفون، إذا كان أفضل من أول أو لا أو كذا. أي شيء في نفسك ممكن، يعني حاب إنه مثلا نغير قناة فيه، يعني ممكن تعطيني إياه، يعني أكون يعني اكيد برحب بالفكره حقتك، يعني ان شاء الله. وراح اسوي يعني اي شيء اقدر عليه في قدر الامكان، يعني ان شاء الله. بس وان شاء الله اتمنى تستفيدوا يعني في الفيديوهات الجايه، وفي امان الله.